بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة ومهمة جدا وتهم تقريبا كل الناس. بتهم الناس اللي عندهم أمراض في القلب والأوعية الدموية والضغط واللي سبق جالهم جلطات. بتهم الناس اللي عندهم سكر، لأن مرضى السكر بالذات عرضة لارتفاع الكوليسترول والدهون الثلاثية والإصابة بالأمراض القلب والشرايين والأوعية الدموية. بتهم الناس المدخنين، الجماعة اللي بيدخنوا بتأثر القلب بتاعهم، بتأثر صحتهم كلها، ويا ريت يبطلوا تدخين. وفي ممكن نعمل حلقة عن ازاي تبطل التدخين، وأنا واحد من الناس كنت مدخن والحمد لله بقالي فترة طويلة جدا ما بدخنش، وعندي تجربة في كده ممكن أبقى أقولها في حلقة مخصوصة. بتهم كمان الناس اللي بيلعبوش رياضة، الناس اللي قاعدين زي معظمنا في الدول العربية ما عندناش اهتمام بموضوع الرياضة، ومفيش الإمكانيات لأن الجميع يمارس الرياضة. بتهم الناس اللي عندهم ضغط عصبي، والضغط العصبي ده بيؤدي إلى مشاكل في القلب ومشاكل في الأوعية الدموية. كلامنا النهاردة عن حاجة أنا بسميها السوبر أوميجا 3، الأوميجا 3 القوي الشديد. هتقول لي هو في أوميجا 3 وفي سوبر أوميجا 3؟ هقول لك الاوميجا 3 اللي انت تسمع عنه، وشفت يمكن بعضكم شاف منه فيديوهات كتيره على اليوتيوب، او لو دخل اشوف فيديوهات كتيره وفوائد كتيره له. الاوميجا 3 ده الاوميجا 3 العادي، وده بيسموه زيت السمك، هو معايا، وحتى انا برضو ساعات بستعمله احيانا كتيره جدا. ده الاوميجا 3 العادي، وله فوائد كتيره جدا، وهقول لك ازاي تستخدمه وامتى تستخدم بقى السوبر اوميجا 3 اللي نازل، وفي ابحاث جديده معموله عليه وعامل صيحه كبيره جدا. وهنروح النهارده الى بوسطن، ولايه بوسطن في امريكا، وتحديدا في جامعتين كبار جدا، جامعه هارفارد في كليه الطب، مستشفى تابعه لكليه الطب، مستشفى النساء، وهناك رئيس قسم مستشفى النساء قسم القلب هناك، ورئيس قسم القلب اللي اسمه ديبك بهات، من اصل هندي تقريبا. ديبك بهات ده استاذ ومتخصص في امراض القلب، ومن اشهر دكاتره القلب في امريكا، وهو مش من اصل ابيض ولا حاجه، من اشهر واكبر دكاتره القلب في امريكا، بيتكلم على موضوع السوبر اوميجا 3 ده بدرجه كبيره جدا، وهنشوف بيوصي مين باستخدامه، له توصيات كبيره جدا. اشترك معاه في البحث كمان دكتور كبير جدا اسمه ويليام ادوارد بودن. ويليام ادوارد بودن ده رئيس او بروفيسور في قسم القلب في مستشفى بجامعه بوسطن، واحده تابعه جامعه بوسطن والثانيه تابعه جامعه هارفارد، جامعتين حاجه تخض. والبحث بتاعهم منشور في مجله اخرى تخض، مجله نيو انجلاند ميديسن، دي حاجه مجله ضخمه جدا. والدنيا عملوا انجاز ضخم جدا، ادى الى ان اداره الادويه والاغذيه الامريكيه FDA وافقت على دواء جديد ونزل الاسواق بسبب ابحاثهم الرهيبه المفيده دي. ايه الحكايه بقى؟ الحكايه يا سيدي ان الاوميجا 3 اللي انت بتشوفه في الصيدليات ده، العلبه اللي فيها ده اصلا لو دخلت جوه الكبسوله بتاع الزيت دي هتلاقي حاجتين، مادتين جواها. ماده الف اسمها EPA، تمام، ده اختصار لاسم كيميائي معقد، وماده ب اسمها DHA. والتاثير بتاع الاوميجا 3 ضعيف الى حد ما في الوقايه من كل امراض القلب والاوعيه الدمويه اللي احنا اتكلمنا عنها ده. فهم قالوا طيب احنا اكيد في حاجه جوه الزيت ده، زيت السمك ده، تفيد اكتر. فعرفوا يفصلوا ماده منهم اسمها الايبا، الكلام ده من كذا سنه، ماده EPA ده. ماده الايبا دي جربوها بقى في ابحاث على 150,000 بني ادم. شوف بقى الابحاث الضخمه دي بقى بالامكانيات الضخمه اللي بتتمول بمئات الالاف من الدولارات، ولكن بتجيب نتائج وتؤدي الى ان البشريه تستفيد. جربوا الكلام ده على كل المرضى اللي احنا قلنا عليهم دول وبقى يشوفوا بقى نسبة الوقاية من الأمراض دي. الأمراض ديت هتقل عند الناس دي بنسبة قد ايه؟ الناس ديت هتحصل عندهم اختزال لحدوث الأمراض دي ولا لا؟ فكل الأبحاث اللي عملوها على كل الناس حوالي 150,000 بني آدم دي أثبتت إن EPA ده اللي هو جزئية حتة واحدة من زيت السمك من الأوميجا 3، وليس كل الأوميجا 3 مكون منه، لها فايدة عظيمة جدا في الوقاية من الأمراض دي. بل كمان إنها لو استخدمت مش في الوقاية بس، لو استخدمت أثناء الأمراض دي، واحد جات له جلطة في القلب وعاوزين بقى نمنع حدوث جلطة تاني،
فطبعا بياخد بقى ستاتين وحاجات تقلل الكوليسترول وحاجات تمنع الجلطات. لو ادوا الايبا ده كمان بيقي بنسبه اعلى كبيره جدا من تكرار حدوث امراض القلب والجلطات والكلام ده والضغط و بنسبه كبيره جدا، احسن من زيت السمك العادي، احسن من اوميجا 3 العادي كتير جدا. To use of icosapent ethyl in primary and secondary prevention type patients with elevated triglycerides in the range I mentioned, 135 to 500, despite. طبعا يعني الكلام ده عمل ضجه كبيره جدا، وتوجهوا بقى بالنتائج بقى، يعني ملفات بقى قد كده ما تعدش، اطلع على حاجه اسمها الاف دي اي. اف دي اي ديت يعني حاجه كده زي وزاره الصحه عندنا في مصر، وراء اللي هي اداره الاغذيه والادويه في امريكا بس على كبير بقى. فراحوا بالمستندات دي كلها، واضطرت الاف دي اي انها توافق على استخدام الايبا لوحده، مستخلص الايبا لوحده ده تمام، وينزل تحت اسم دواء اسمه العلمي ايكوزابنت ايسايل استر. ايكوزابنت ايسايل، اسم غريب طبعا. فطبعا الشركات الادويه الناصحه لقطت الموضوع ده، وفي شركتين اخذوا حقوق انتاجه ونزلوه في العالم كله، في امريكا وفي كل الدول، وموجود عندنا في مصر وموجود في الصيدليات. في شركه عندنا انا شفت يعني دورت لقيتها، في شركه عندنا اسمها ماركيرل، ودي تبع فارما اوفرسيز، بتنزله تحت اسم ايكوزاليب. ايكوزاليب، وطبعا دي مش دعايه للشركه ديت، انا هقول اسم يعني كل اللي موجود اللي بينتجوه كلهم، واكيد طبعا في شركات تانية هتنتجه. فانت لما تلاقي يعني الماده دي موجوده، او اي دكتور يكتبها لك، لان انا ما بحبش اعمل دعايه للشركات دي خالص. فالايكوزاليب ده ماشي، هو الايكوزا بنت ايسايل استر، منزلاه ب 213 جنيه. بيتاخد كبسولتين في اليوم لو انت عندك مشاكل، لو في للوقايه يبقى كفايه واحده بس في اليوم. في شركه تانية اسمها الحكمه، ودي منزلاه تحت اسم فاسيبا. حط لك برضو صوره الحاجات دي هنا. معرفش سعره بصراحه، ممكن تسال في الاجزخانه عليه. الاثنين دول اي واحد منهم كويس، واي واحد هيأدي الغرض، والاثنين نفس الماده الفعاله، ويستخدم للوقايه والعلاج من امراض القلب. بيقلل الدهون الثلاثيه بدرجه، يعني بيسحق الدهون الثلاثيه اللي هي الترايجليسرايدز في الجسم، ويقللها بدرجه كبيره جدا، وبيؤدي للوقايه من الحدوث الامراض القلب والاوعيه الدمويه للاشخاص المعرضين لها. وبيستخدم للعلاج الى جانب الاستاتين والى جانب الحاجات الثانيه لعلاج الناس اللي جالها خلاص امراض في القلب دي. فعاليته اقوى من الاوميجا 3 اللي هو زيت السمك بدرجه كبيره جدا. الجماعه بتوع بوسطن دول وبتوع هارفارد دول يعني بيفيدوا البشريه، وانا لقيت ابحاث كتيره دايما بنلاقيها من عندهم، جامعات بتمول بمليارات الدولارات للابحاث. فده ملخص يعني الحلقه بتاعتنا النهارده. احنا بنوصل ايه؟ يعني بالنسبه لنا احنا في دولنا احنا يهمنا السعر وتوافر الاشياء. لو انت يعني غير معرض للامراض بتاعه القلب دي وفي خطوره عليك، يعني سنك لسه بدري، او ما عدتش بقى الخمسينات، ولست مدخنا يعني بشراهه، وما جالكش اي مرض، مفيش ضغط، مفيش حاجه، امشي على الاوميجا 3 العادي. هو زي بقول لك فيه الماده ايبا دي زائد ماده ثانيه ملهاش تاثير ومش معروف لها التاثير. لكن لو انت خلاص المرض دي عندك، يبقى تروح تاخد واحد من الاثنين دول، عشان من الاثنين الادويه اللي انا سبقت ذكرهم دول، عشان الوقايه بتاعتهم والتاثير بتاعتهم بيبقى مفعوله اقوى. ده كلامنا النهارده عن السوبر اوميجا 3 اللي هو الايبا، او الاسم العلمي بتاعه ايكوزاليب. وقانا الله واياكم شر كل سوء وكل مرض، والى اللقاء في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.